رأس الملك محمد السادس اليوم بالقصر الملكي بالرباط حفل تقديم نموذج سيارة أول مصنع مغربي، والنموذج الأولي لمركبة تعمل بالهيدروجين قام بتطويرها مغربي، وهما مشروعان مبتكران من شأنهما تعزيز علامة صنع في المغرب. ويؤكد تقديم سيارة شركة نيو موتورز، وهي شركة برؤوس أموال مغربية، والنموذج الأولي لمركبة الهيدروجين لشركة ديناميكس، إرادة الملك محمد السادس تشجيع المبادرات المقاولاتية الوطنية الرائدة والقدرات الإبداعية والنهوض بها سيما لدى الشباب المغربي، مع التعليمات الملكية الرامية إلى توجيه القطاع الخاص نحو الاستثمار المنتج سيما في القطاعات المتطورة والمستقبلية. كما يكرس هذان المشروعان الرؤية المستنيرة للملك بخصوص التنمية المستدامة وتعزيز الطاقات المتجددة، خصوصا في قطاع الهيدروجين الأخضر الواعد.